نتاع الصوت وال test نتاع ال focus وال test نتاع كل شيء، باش كل مرة نلانسي هذا. اليوم طارق كريم قام الصباح، كنت امبارح نمشيو لبنزرت، قال لي OK. الحكاية زاد تو ماشيين لبنزرت، عندنا قضيتين très importantes باش على جماعة DMK نسلموا عليهم ونعملوا طلة على نعملوا شوية تصاور. انا نحش على التصاور. oui. فهمت ولا؟ باش كاتب باش الدنيا شغل. surtout تصور على القطاطس. القطاطس، على القطاطس هذاك. بعدها تو نحكي لك بعد شنو يصير. هذا أسرع فيه خرج. في الفيديو به. اللي انا كل ما ناخذ appareil بنزرت بس هنا نعزم بلايص باش تصور فيهم. وثم مرة مشيت صورت مع زياد، كان نذكر زياد بتاعنا في رمضان. alors là ثم حاجة importante تاع المصور اللي هو يخلق l'opportunité باش يصور بها، تصور تصويره طيارة على الاخر تاع طفل اللي قاعد يكبر الكورة والزنقه حسب normal. mais برشا صعبين، برشا تكنيك وبرشا surtout نشوف البلايص اللي فيه ديما focus نتاع تصويره ناجحة، لازم يكون فيها العنصر البشري، يكون فيها un personnage protagoniste باش يعمل حكاية ورا الحكاية هذيك. donc pensez ديما vous allez prendre des photos اللي راهو الحيوط والدنيا والحرك كل شيء ça n'a aucune importance. يعني كيفاش تقيس ال taille نتاعو، son ampleur ولا son impact sur l'histoire à travers l'histoire نتاع un personnage في الكادر هذاك sujet. Évitez تصاور نتاع ال nature morte ونتاع ال paysage ونتاع الحيوط ونتاع باهيين. كما فماش فيهم حاجة تتعدى هكا spécial سايب عليك. Voilà. ناكلوا كسكروت لامي ملفي زلز. جز فلاش. عندك الكعبور، عندك الكعبور والكعب، عندك الكعبور بقلاوه ولا donc وبعد نروح مع جماعة DMK. Bon القهوة هذه بدوان. برجولايه بدوان ما تمشي ولا هيش، تجي غاديكا تتصدم في الاخر كيفاه قال لك اكسبريسو كابيسان 12000 6000 6000 اغلى من باريس معناها. اغلى من هذول يسخير روحه كي مليونير ولا حصيلو تصدمنا حصيلو. Bon على كل ال vue ما فيه خاطر احنا داخل déjà ب 6000 فرنك بصراحة. المهم تو ماشي باش نمشيو ناكلوا لبلابي. قالوا ثم رتيله هذايا يعمل لبلابي باهي، كسكت لبلابي باهي. رتيله اكي سبايدر مان. لا سبايدر مان. شوفوا les fans de Marvel. شوفوا هذا رتيله، شوفوا نعطيكم بعض البحث نتاعو. OK. علاش اسمه جباري؟ جباري. اي مش هو رتيله. شو رتيله. علاش ولا اكثر واحد يصحب بيه العباد؟ خاطر يخدم كل شيء qualité ما يغشش كل شيء. انا توا عندي توا جيت في stage نزلت كل عام ولا كل عام نبدل الاسم. صحيح من الاول بداو هكاك محمد الهادي والجميلي وكل مرة يشد اسم، اما ال période الاخرى من 2017 18 شد رتيله اللي هو مازال هو شد المرتبة الاولى. انا هذا كسكت لبابي. عندنا زيت زيتونه. عندنا طن، عندنا جبن، فما spécial جبن عظم طن. spécial. وعندنا فاست الثوم والهريسه العربي، هذا هو خلاقها فهمت؟ تو اللي ترى فيهم الكل عندهم ثوم وهريسه عربي عندنا من هنا. قداش زوز؟ لا انا عظمه سردينه، عظمه سردينه وثوم تقليدي. اما انت تعرف تاكل. قلت لي هكاك نتاع خاطر السردينه راهو d'origine نتاع السردينه. السردينه هذه spéciale. انا السردينه؟ هاي اما مش كيف كيف شفت تويك الاخرين يخترتها 100 سردينه 100 تحطها لك ما يحطها لكش كعب هكاك. ما تخدمش هذيك، ما تجيش تجي مشوي هذيك مو عندك من 1700 حتى 3200، اغلى كاسكو 3200، يعني عايله 10000 10. عندكم شطر لفه؟ شطر لفه هي. هذايا spécial. وديما تلقى الخبز سخون عندك فهمت؟ ما تجيبوش قريب الخبز اللي يبرد ولا اللي نقعد ديما خبز سخون ديما نمشي. شنو؟ شوية بركة شوية كوك. شنو؟ كازوزنا؟ فلاش. عموري. عموري. ما خدمناش بيه قبل. ما خدمناش بيه. 700 ماني قلت لك ديما الخبز سخون ديما جديد ما نخليوش الخبز. ولا يجيو عملوا طالع. هذايا قبل l'hôtel، قبل l'hôtel بعد rond-point دوفانات قدام قهوة قبل l'hôtel Palace. rond-point دوفانات قبل ال rond-point. ايوه rond-point دوفانات هذا تحاور شو ليه مازالوا ما شنو اللي كانوا حاطينهم الدوفانات نحاو. قدام hôtel Palace. لا hôtel Palace. هذا واحد المعلم اللي كنت حار للبرد هذا. هاك الزيت زيتون هذا زيت زيتون زيت زيتون. هذايا ما خلط حتى زيت. هاك تشوف فيه. صحيح ريس عربي والثوم واللوطه. ولا حاجة سردينه. هاي السردينه. هذايا نتحداك تو دورهم بنزرت كاملة، كي واحد يحط لك كعب هكا نعطيك شنو تحب. impossible. ايه خلطوه باش طيح لهم اكثر. احنا خاطر نخدموا على ال qualité. خليه يشعل صح. normal. خليه يشعل صح. ذلك انت معنا صح عليك. عندك قازوز؟ لا قازوز لا زين خلينا هاو الفريش. هذه زوز هما قداش؟ 500 برك. باهي. قداش قازوزه؟ دينار عطينا قازوزه. اش عندك هذه؟ حط كسكروت لبلابي شي تيله بين قوسين جباري. سهل برشا. تخرج à partir من غدوه مش اليوم. ها باش تتسس الكسكروت هذايا، خبز déjà وصلنا على بيه نعمل فيه. لا على الاخر حق. انا سكور بيل تاع البطولة الافريقية. صح. شاب مثلا فرانك. وزيدهم دينار كعبه كازوزه. حاصل c'est un vrai délice. Ça vaut le détour. Ça vaut le détour. يعني تونس قدام كسكوت الافريقي بالحق كبير على الاخر. ما تنجمش ما تراتيش. وراك كان مشيتش معناها توا عمل شوية ريجيم، برشا ريجيم، نعاود ثاني مثلا. ياسر عمل برشا ريجيم. مازلنا بالحق معناها. ما يقنع. يقنع. اما مش نتاع واحد وحدك. ثم سؤال من 1700 وانت ماشي 3000. اما طرق بالطن تطرحنا شوي. حقني قلت له سردينه. هو اللي recette الاصلية سردينه الاصلية. اللي محبب. اما الحمص هو déjà ال composant de base اللي هو اللبلابي. ليس عربي حاجة. بصراحة معناها difficile باش تعمل choix بينهم الكل، خاطر كلهم بعيد مش الكل هما ذاك اللي. لا معروف اول مرة نذوق كسكوت اللبلابي ياسر. هو هذا التيرة معروف معناها سبايدر مان. نتصور ان حاجة نشوف معكم الداخل. كالعادة المتاحف العسكرية في تخلي السمعة نتاعها نتاع النظام والدقة. مجسم موديل تاع المطلوب تاع التونسي الصغير. وهذيك كنا في المتحف البحري اللي هو ذا الاول في تونس، الخامس في المتاحف العسكرية الموجودة في تونس، جا هنا في جديد في الناظور فوق في بنزرت، طلع على الاخر déjà كي تاخذ تذكره بكره معاه ال guide 5000 bon elle est gratuite للطلبة الجيش، ظهر لي اول حد في الشرطة وعاملينهم بالكشافه زاده كشافه. اما c'est un très très bon début. المتحف هذايا دشنوه نشر رئيس الجمهورية le 15 اكتوبر اللي فات 2022، وحل العموم نهارين بلاش 30 ديسمبر واول جانفي، donc حاجة باهيه برشا. غير ما باش يزيدوا يحسنوا فيه، يزيدوا حاجات اخرين. انا راه مكسب جديد ولا مكسب جديد، نعرف ال qualité نتاع المتاحف العسكرية راهي c'est incontestable. و souligner la disponibilité نتاع الجماعة نتاع الجيش. On a été guidé pas à pas, c'était une très belle discussion. يعطي الصحة العشر sont ouverts. Sont ouverts، يعطي الصحة ال guide بتاعنا، يعطي الصحة ومشكور وإن شاء الله. إن شاء الله. ما تلقى حصانه وتلقى. طبعا récap récap طارق ال journée التي انت توصل تحت. جينا عملنا مشينا جربنا قاعدين على بريق الشاي على الصف عليه وكاو كابور ونروح هكا. Merci beaucoup. شنو اخويا حلوة السلة، العباد ما عندهاش فلوس. العباد ما عندهاش فلوس، 2300 شنو؟ هو الدوق تحسن يعني. عندنا الدوق صون زاد بريك والله. عندنا التفاح كول وارتياح. نروح كيفاش هذه الكعبور هذه الطاوبي اهو الكعبور. على الاخر. لا.